ده أرخص وأفضل كيبورد جيمنج في الفئة الاقتصادية، وهقول لكم السعر في آخر الفيديو. الميزة الجامدة في الكيبورد ده إنك تقدر تغير فيه السويتشات بنفسك، وده عادة بنشوفها في كيبوردات أغلى بكتير جدا من الفئة السعرية دي. كمان في كذا مود للإضاءة RGB تقدر تغير بينهم بسهولة من الكيبورد نفسه، والإضاءة طبعا شكلها شيك جدا خصوصا في الإضاءة الخافتة. أما بقى عن محتويات العلبة فالكيبورد نفسه وبيجي كمان معاه كتيب التعليمات اللي احنا كده كده محدش فينا بيقراه، وفي أداتين لتغيير السويتشات، واحدة بلاستيك وواحدة من المعدن. الكيبورد أنا حسيته خامته محترمة جدا بالنسبة لسعره، والأزرار طبعًا إحساسها مريح جدًا، وكمان شوية طبعًا هنسمع الصوت بتاع الكيبورد، ولكن قبل ما نسمع الصوت أتمنى إن أنت تعمل لايك وfollow ويالّا بينا دلوقتي نسمع صوت الكيبورد.